السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اهلا بيكم معايا فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة ان شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل وحدة مربعة سهلة جدا وبسيطة زي ما احنا شايفين. بتبتدي بدائرة بس فيها شغل مميز شوية، فيها بعض الغرز بتكون بارزة امامية، بتدينا شكل 3D جميل جدا ومميز، شكلها حلو جدا وفي نفس الوقت سهلة جدا وبسيطة. اول حاجة ممكن استخدم فيها وحدتنا النهاردة هي عمل مفرش سريري. طيب ممكن نستخدمها استخدامات تانية يا رندا؟ ممكن نستخدمها استخدامات تانية، لكن انا حبيت اقول لكم اول حاجة مفرش سرير لاني بحب الوحدة دي جدا. في مفارش السرير بتكون جميلة جدا ومميزة وبتدينا شكل بارز كده وحلو جدا. طيب نقدر نستخدمها في ايه؟ نقدر نستخدمها في بطانية بيبي، تقدري تعملي منها مفرش للسفرة بس باستخدام طبعا الخيوط الخاصة بمفارش السفرة. نقدر نعمل منها كارديجان، نقدر نعمل منها شال مستطيل، تقدري تكوني منها شنطة، تقدري تكوني منها مخدات او خدادية، تقدري تعملي منها وش للبف، وبعد كده تشتغلي بغرزة العمود بلفة على جوانب البف طبعا او الكرسي. يعني وحدة جميلة جدا، وهنشوف دلوقتي قد ايه هي سهلة وبسيطة، وكمان هنشرح معاها طريقة التشبيك. هي طريقة سهلة جدا وبسيطة، شرحتها معاكم قبل كده في اكتر من فيديو، لكن نشرحها مع بعض بردك عشان وحدتنا النهاردة تكون مكتملة بكل جوانبها زي ما احنا شايفين بالشكل ده. غرزتنا او وحدتنا النهاردة بتكون بتشمل اكتر من غرزة. بنستخدم فيها غرزة السلسلة، بستخدم فيها هنقول بالارتفاعات اللي هي طبعا تلي بعضها. هستخدم غرزة السلسلة، غرزة الحشو، غرزة النصف عمود، غرزة العمود بلفة، غرزة العمود باتنين لفة، وهستخدم غرزة العمود الامامي او البريد الامامي. وكلمة بريد امامي هي نفس كلمة العمود الامامي زي ما احنا شايفين. هستخدم معاكم خيط صوف متوسط السمك مع ابرة رقم 3.5 ملم. واتمنى طبعا ان وحدتنا النهارده او فكرتنا النهارده تنول اعجابكم. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، وما ننساش طبعا المقص لان احنا بنحتاج نقص بيه. بسم الله الرحمن الرحيم. في البدايه هبتدي اكون 4 سلاسل، بسيب مسافه من الخيط بالشكل ده، وببتدي الف الخيط حلقه على الهواء. هدخل داخل الحلقه، هلف الخيط واخرج منها، طرف الخيط بشده بقى في عقده البدايه. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. في البدايه عشان اكون سلسله بيكون عندي على الابره حلقه، بلف الخيط واخرج منها. بسم الله 1 2 3 4. هسيب ال3 سلاسل اللي في الاخر واروح لاول سلسله في الحلقه الاماميه. هدخل اسحب الخيط من تحتها واخرج كمان الحلقه اللي عندي على الابره. كده بكون كونت دائره، وانا مش محتاجه اكون دائره فتحتها واسعه عشان انا مش عايزه المكان في المنتصف يكون كبير قوي. طرف خيط البدايه بجيبه معايا في ظهر السلاسل. هبتدي اكون 12 غرزه عمود بلفه داخل الفراغ. طيب علشان اشتغل اساسا غرزه عمود بلفه لازم ارتفع الارتفاع الخاص بغرزه العمود بلفه. ولما هرتفع الارتفاع الخاص بغرزه العمود بلفه ليك الاختيار في انك تعتبري ال3 سلاسل دول عمود او ما تعتبريهمش عمود. لو بتعتبريهم عمود يبقى هتشتغلي فوق الفراغ ده، لو مش بتعتبريهم عمود بلفه مش هنشتغل في الفراغ ده. تاني بكرر، لو بتعتبريهم عمود بلفة هتشتغلي، لو ما بتعتبريهمش عمود بلفة ومجرد ارتفاع مش هتشتغلي في الفراغ بتاعه. وانا دايما بحب اعتبره عمود بلفة عشان ما اعملش لخبطة في الاعداد. هرتفع 1 2 3 سلسلة، وهنقول ان دوت اول عمود بلفة موجود معي. طيب داخل الفراغ هبتدي اكون بقى 11 عمود اللي هو المكمل للعمود اللي معانا اللي هو عمود السلاسل. بيكون عندي على الابره حلقه، بلف لفه واحده بقى عمود بلفه واحده، اصبح معايا حلقتين كده. طبعا الحلقه الاساسيه واللفه لانه عمود بلفه واحده جايه من اسمه. هدخل الفراغ اسحب الخيط واخرج، بقى عندي على الابره 3 حلقات، الحلقه الاساسيه واللفه اللي لفتها واللفه اللي دخلت لفيت وخرجت بيها. بلف الخيط وبخرج من حلقتين، يبقى 2. هلف الخيط واخرج من حلقتين. انت ملخبطاني معاكي. نرجع تاني. تالت عمود 4 وهكذا بكمل لغايه ما بوصل 12 غرزه عمود بلفه. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني وكده بقى معايا 12 عمود. نعدهم مع بعض. بسم الله 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. في ثالث سلسله ارتفاع بعد 1 2 رقم 3 بدخل برفع الحلقه الاماميه كده وبرجع انزلها تحت الابره وارفع الحلقتين اللي في الخلف. اخلي معايا بقيه خيط البدايه واسحب الخيط واخرج من تحتهم تحت الحلقه اللي عندي على الابره زي ما احنا شايفين.
طيب السطر اللي جاي هبتدي بقى اكون الشكل اللي هو زي ما احنا شايفينه في شكل البارز ده. يعني انا عندي غرز بتكون من الداخل جايه من داخل الشغل، وعندي غرزه هنا لو تاخدوا بالكم اللي بتديني شكل ايه شبكه العنكبوت دي بتكون غرزه عمود امامي، وبتدينا الشكل البارز دوت اهو. اظن ان هو واضح، يعني اتمنى ان هو يكون واضح، بس انا شايفاه في الكاميرا واضح. طيب ازاي اكون الشكل دوت وفي نفس الوقت ابتدي اعمل تزايد؟ فوق كل غرزة هشتغل مرتين. مرة هشتغل عمود عادي، يعني بشتغل تحت حرف الفي، وهوريكم دلوقتي حرف الفي فين. ومرة بشتغل عمود امامي، وهنشوف بردك بنشتغل العمود الامامي ازاي او البريد الامامي ازاي. طيب بما اننا دلوقتي هنشتغل عمود عادي، يعني هرتفع 1 2 3 سلسلة وهعتبرها عمود عادي. في نفس الفراغ هشتغل تاني كمان، هشتغل عمود امامي. طيب احنا في العمود العادي بصوا يا بنات بقى اهي، عندي ما بين كل عمود وعمود فراغ، ده ماليش علاقه بيه. وعندي فوق كل عمود في فراغ صغير، شايفين الفراغ الصغنطوط خالص ده؟ هو ده اللي انا بدخل فيه. لما بدخل فيه بيكون عندي حلقه اماميه وحلقه خلفيه، دوت بنسميه حرف الفي او شكل حرف الفي او السبعه. يعني احنا بنقول حرف الفي لانه هو ايه تشبيها لحرف الفي بالانجلش. طيب احنا كده اشتغلنا مره، كاننا اشتغلنا مره في حرف الفي. عاوز اشتغل مره عمود امامي. امامي يعني بشتغل من وش الشغل. لو انا عندي مثلا باترون بيقول لي حاجه خلفيه، بشتغل من خلف الشغل. لكن احنا عندنا شغلنا النهارده كله عمود امامي. الامامي العمود اللي هشتغل فيه هو ده، قبله فراغ وبعده فراغ. طيب بلف الخيط على الابره، انا معايا حلقه، بلف الخيط على الابره لفه واحده لانه عمود بلفه واحده وجايه من المسمى بتاعه، اصبح معايا حلقتين. هاجي من الامام هنا، شايفين الفراغ اللي قبل العمود هدخل فيه وارفع العمود على الابره واخرج من الفراغ اللي بعد العمود. انا كده ايه، خليت العمود عندي على الابره زي ما احنا شايفين من الامام، انا مش من خلف الشغل يا بنات، انا بشتغل في قدام وشنا اهو. هلف الخيط واخرج تاني من تحته، بقى عندي 3 حلقات زي اي عمود بلفه. بلف الخيط واخرج من حلقتين، بتبقى معايا حلقتين، بلف الخيط واخرج من حلقتين. طبعا بالنسبه للبنات اللي بيقولوا لي يا رندا من فضلك ما تقعديش تشرحي طريقه عمل العمود بلفه، يا بنات انا والله غصب عني بضطر ان انا اشرح له، ان كتير من التعليقات بتجيلي ان انتوا يعني كتير منكم بنات مبتدئات وبيحبوا ان هم يشوفوا كل الفيديوهات بطريقه مفصله ويعرفوا طريقه عمل الغرزه ازاي. صحيح احنا شرحنا الغرز دي في اكتر من فيديو خاص بيها، لكن في نفس الوقت انا بحب ان يكون في مراجعه سريعه عليها، واتمنى يا رب ان هي تكون ايه فيها استفاده وتنول اعجابكم. وبعتذر طبعا للبنات اللي ايه بيكون الفيديو طويل عليهم بسبب ان انا بشرح بطريقه مفصله. طيب نرجع تاني للفيديو بتاعنا. الغرزه التانية كده اشتغلنا على الغرزه الاولى مرتين، مره بشكل طبيعي ومره اشتغلت عليها بشكل امامي. طيب هنروح للغرزه التانية، والغرزه التانية بقى ايه، انا هنا الاولى كنت اول عمود اشتغلته سلاسل مش عمود عادي. طيب نشوف بقى الغرزه التانية بطريقه طبيعيه طبعا مش مجموعه سلاسل. هلف الخيط على الابره، شايفين حرف الفي اللي فوق ده اهو، هنزل تحت حرف الفي للغرزه الثانيه، الف الخيط واسحب واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين. يبقى انا كده مره اشتغلت ايه في الغرزه الثانيه، اشتغلت فيها مره فوق حرف الفي على طول. طيب انا محتاجه اشتغل عليها بشكل امامي، هي نفس الغرزه، لان احنا قلنا كل غرزه بشتغل عليها مرتين بشكل امامي. بلف الخيط على الابره، مش هدخل بقى في حرف الفي، لا هدخل في الفراغ اللي قبل العمود، انا عندي فراغ قبله وفراغ بعده، بدخل في الفراغ اللي قبل العمود، برفع العمود على الابره، بخرج من الفراغ اللي بعده، الف الخيط واخرج من تحته تاني، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين. اصبح انا كده بيبقى عندي عمود على الغرزه نفسها، يعني من فوق الغرزه اللي هو في حرف الفي، وعمود على الغرزه من الفراغ طبعا اللي بيكون عندي امامي، بشتغل على جسم العمود نفسه. طيب تالت غرزه بشتغل عليها مره من فوق حرف الفي يعني عمود عادي، ومره عمود امامي يعني من امام الشغل، بندخل من قبل الفراغ اللي قبل العمود وارفع العمود على الابره واخرج من الفراغ اللي بعده، اسحب الخيط واخرج وبكمل العمود بشكل طبيعي. وبكمل السطر كله بتاعي غرزه عمود عاديه وغرزه عمود امامي على نفس الغرزه اللي انا بشتغل عليها. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني وكده بكون وصلت لنهايه الراوند، وكل عمود فوقيه عمودين، مره امامي ومره ايه عمود عادي. طيب في ثالث سلسله ارتفاع بعد 1 2 3 فوق العمود العادي، بدخل وبقفل بغرزه منزلقه. طيب السطر اللي جاي هيكون طريقه التزايد ازاي. هشتغل فوق العمود العادي مرتين، وهشتغل فوق الامامي مره واحده بس، واحد امامي زيه. طيب انا كده فوق عمود عادي اللي هو 3 سلاسل، برتفع 1 2 3 سلسله،
وكمان مرة في نفس الفراغ هشتغل في نفس الفراغ هو عمود عادي. نرجع هنلاقي العمود الامامي اهو زي ما احنا شايفين بارز قدامنا، قبله فراغ وبعده فراغ هشتغل عليه عمود امامي. خلاص تلقائي انا عارفه خلصت الفراغ اللي قبله ورفعته هو على الابره وخرجت من الفراغ اللي بعده، هو بيكون بارز قدامي يعني واضح، واكمل العمود بشكل طبيعي. نرجع تاني العمود العادي اللي هو جاي للداخل شويه، بشتغل من فوق عند حرف الفي 2 عمود عادي، 1 كمان مره في نفس الفراغ تحت حرف الفي عمود عادي. هيقابلني بقى العمود الامامي اهو، بشتغل من فوقيه عمود امامي زيه، عمود واحد بس. برجع تاني واكرر العمود العادي، بشتغل فوقيه تحت حرف الفي 2 عمود عادي، 1 كمان مرة في نفس الفراغ 2، وفوق العمود الامامي بشتغل عمود امامي زيه، وبكرر دوت لغاية ما بوصل لنهاية السطر زي ما احنا شايفين. تبتدي بقى المكان بتاع الغرز الامامية باين، والمكان اللي هو بيكون في الداخل الغرز العادية بتبتدي تبان. الغرز الامامية ما بيكونش فوقيها اي تزايد، الغرز العادية هي اللي بيصبح عندي بيكون فيها تزايد، وهي اللي بتديني طبعا الاتساع في مساحة الدائرة بتاعتنا. هكمل وارجع. رجعت لكم تاني، وفي نهاية السطر زي ما احنا شايفين خلاص بقفل بمنزلقة في ثالث سلسلة ارتفاع 1 2 رقم 3 اهي. طيب السطر دوت بيكون عندي فيه تزايد، وبيكون عندي فيه طبعا احنا اتفقنا مع بعض قاعدة ثابتة ان غرزة العمود الامامي بشتغل فوقيها غرزة عمود امامي واحدة بس، ما فيهاش اي تزايد. طيب التزايد بيكون عندي فين؟ بيكون في مكان الاعمدة العادية. طيب انا عندي هنا دلوقتي قبل ما اروح اشتغل العمود الامامي فيه 2 عمود، واحد منهم هشتغل فوقيه مرة واحدة اللي هو الاولاني، وتاني واحد هشتغل فوقيه مرتين، 1 2 3 سلسلة، وهعتبر ان ده العمود اللي فوق العمود الاول، واتفقنا ان العمود الاول بشتغل فوقيه مرة واحدة بس ما فيهوش تزايد. العمود التاني بقى اللي هو العادي بدخل تحت حرف الفي وبشتغل مرتين، 1 كمان مرة في نفس الفراغ 2. اصبح عندي العدد، انا كان عندي تحت ايه عمودين عاديين، هنا بقى عندي 3. جت نتيجة ايه الزيادة دي؟ ان بشتغل فوق اول واحد مرة واحدة، فوق تاني واحد بشتغل تزايد انكريز يعني مرتين. طيب العمود الامامي طبعا حرف الفي بتاعه انا ما بشتغلش فيه يا بنات، انا بنزل بقى بشتغل عليه من الامام بالشكل دوت، برفع العمود نفسه زي ما احنا شايفين بالشكل ده اهو، واشتغل عمود واحد بس. تاني برجع اكرر العمود العادي الامامي، انا عندي عمودين، واحد منهم اشتغل فوق حرف الفي عمود واحد بس، والعمود التاني هشتغل فيه تزايد يعني هشغل فوقيه مرتين، 1 2. العمود الامامي هيكون عمود امامي زيه. نكرر العمود العادي عندي 2 اهم، اول واحد بشتغل فوقيه واحد بس عمود 1، تاني واحد هيكون تزايد بشغل فوقيه مرتين، 1 كمان مرة في نفس الفراغ 2. العمود الامامي برفعه بشتغل من فوقيه عمود امامي زيه، وبكرر دوت لغاية ما بوصل لنهاية السطر. وطبعا زي ما احنا شايفين كل مجموعة قبل العمود الامامي ما بين عمود امامي وعمود امامي عندي 3 غرزة عمود بلف. هكمل وارجع. رجعت لكم تاني في نهاية السطر رقم 4، وجاي السطر الخامس والاخير هقفل بمنزلقة في ثالث سلسلة ارتفاع زي ما احنا شايفين. طيب بردك لسه مستمرين في التزايد، والتزايد بتاعنا بيكون في الغرز العادية، ومكان الغرز العادية لو انتوا حابين تكبروا الدائرة عن كده هيكون دايما في اخر غرزة عادية بنشتغل. يعني انا عندي هنا 3 1 2 3، اول واحدة بشتغل فوقيها مرة واحدة، تاني واحدة بشتغل فوقيها مرة واحدة، الاخيرة هي اللي بشتغل فوقيها تزايد يعني بشغل فوقيها مرتين. برتفع بسم الله 1 2 3 سلسلة، وبما اننا قلنا ان احنا هنشتغل فوق الغرزة الاولى مرة واحدة، يعني انا كده خلاص اشتغلت في الفراغ ده مش هشتغل فيه تاني. الغرزة دي خلاص فوقيها 3 سلاسل، هروح بقى لرقم 2 واشغل غرزة عادية واحدة، رقم 3 بشغل مرتين، 1 وكمان مرة في نفس الفراغ 2. اصبح معايا العدد 1 2 3 4، ما بين كل واحدة امامية واحدة امامية هيكون في 4 عمود. الغرزة الامامية
ما بشغلش في حرف الفي، لا بشغل على الغرزة نفسها، بنزل من تحت الغرزة واشغل عليها غرزة امامية زيها واحدة بس. تاني برجع اكرر غرزة عمود واحدة فوق الاولى، غرزة عمود واحدة فوق التانية، بما ان التالتة واللي جاية هي الاخيرة اذا هشتغل عليها مرتين تزايد، واحد كمان مرة في نفس الفراغ، اتنين، وارجع على الامامية امامية زيها. طيب يا بنات، لو انا بشتغل اكتر من 5 سطور، هي وحدتنا عامة 5 سطور، لو انا عايزة اكبر القرص الدائري دوت بنفس الطريقة وعايزين نعرف بقى السطر اللي جاي هيكون التزايد فين، هشتغل انا عندي هنا 1 2 3 4، هشتغل عمود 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 فوق الثلاثة الاولانيين، والرابعة هي اللي بشغل فيها 2 عمود، وبعد كده بشغل واحدة امامية على واحدة امامية، وهكذا. السطر اللي بعده التزايد هيكون في الغرزة رقم 5 والاخيرة، لان دايما التزايد عندي بيكون في الغرزة الاخيرة، يعني بشغل عمود فوق كل عمود على كل الاعمدة اللي بتقابلني، لكن في الاخيرة بشغل مرتين. تاني بكرر عمود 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 وكمان عمود في نفس الفراغ، لان ده العمود الثالث والاخير. ارجع على الامامي غرزة عمود امامية زيها بالظبط، وبكرر دوت لغاية ما بوصل لنهاية السطر. في النهاية هرجع لكم تاني نبتدي بقى نكون المربع، وبعد ما نكون المربع نشوف طريقة التشبيك هتكون ايه. رجعت لكم تاني كده، بتكون خلاص السطر رقم 5 ما عدا الغرزة الأخيرة هنشغلها مع بعض وهي غرزة عمود أمامي، لكن هنغير فيها اللون الجديد. طيب عشان أغير اللون في آخر غرزة موجودة عندي، بيكون عندي على الإبرة حلقة، بلف الخيط لفة واحدة بقى معايا حلقتين. لو الغرزة عادية هدخل من فوق، لكن الغرزة أمامية هدخل زي ما احنا عارفين من قبل الفراغ اللي فيه العمود نفسه. برفع العمود على الإبرة، بخرج من الفراغ اللي بعده، أسحب الخيط وأخرج من تحته، بقى معايا على الإبرة 3 حلقات، بلف الخيط وأخرج من حلقتين. والمفروض لو بشتغل بنفس اللون بقية السطور بكمل والف الخيط واخرج من حلقتين، لكن لو مش هشتغل بنفس اللون هجيب اللون الجديد، بقفل عقدة بداية، بلف حلقة على الهوا بالشكل ده واقفل عقدة بداية، اسحب الحلقة الجديدة بقى هي من الحلقتين الباقيين عندي على الابرة زي ما احنا شايفين، وبعد كده بروح اقفل في ثالث سلسلة ارتفاع بغرزة منزلقة بالشكل ده. برفع الحلقتين اللي هي في الخلفية والمطب على الابرة، ومعايا اطراف الخيوط اللي انا مش هشتغل بيها، والف الخيط واخرج من تحتهم من تحت الحلقة اللي عندي على الابرة بغرزة منزلقة. طيب زي ما احنا شايفين كده، بدلنا الخيط في الغرزة الاخيرة، اخر حلقتين من الغرزة الاخيرة، واضفنا اللون الجديد، يعني ختمنا الغرزة الاخيرة واضفنا اللون الجديد. فوق الثلاث سلاسل اللي هم اول غرزة عندي هبتدي ارتفع 4 سلسلة، 1 2 3 4، وبعتبرهم غرزة عمود ب2 لفة. هرجع هشتغل على الفراغ اللي جاي غرزة عمود بلفة واحدة، الفراغ اللي جاي هيكون غرزة نصف عمود، بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة بقى معايا حلقتين، هدخل فراغي، وكل شغلنا خلاص هيكون تحت حرف الفي المرة دي، حتى بما فيهم حتى الغرز اللي هي الامامية هتكون هنشتغل عند حرف الفي. الف الخيط واخرج بقى معايا على الابرة 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من التلاتة، 1 2 3، ده لانها غرزة نصف عمود. ارجع تاني اشتغل بقى على ال9 غرز اللي جايين 9 غرزة حشو. ازاي بشتغل غرزة الحشو؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بدخل فراغي، اسحب الخيط واخرج معايا على الابرة حلقتين، هلف الخيط واخرج منهم كده، 1 2 3 4 5 6 7 8 9. 9 غرزة حشو فوق 9 غرز من الغرز اللي عندي تحت. طيب هرجع تاني اشتغل غرزة نصف عمود، هاف دبل كروشيه، عمود بلفة واحدة، 1 دبل كروشيه، عمود ب2 لفة، وطريقته بيكون عندي على الابرة حلقة. المرة دي بقى مش هلف لفة واحدة، لا هلف 1 2. الاسم طبعا بيكون جاي من طريقة العمل، وهي اني بلف الخيط على الابرة مرتين، اصبح معايا كده 3 حلقات. هدخل فراغي، اسحب الخيط واخرج،
معايا على الابره 4 حلقات، بلف الخيط واخرج من حلقتين اتبقوا 3، هلف الخيط واخرج من حلقتين اتبقوا 2، هلف الخيط واخرج من الحلقتين. كده بكون خلصت العمود ب2 لفه. هاخد 3 سلسله مسافه، 1 2 3. ارجع في الفراغ اللي جاي اشتغل عمود ب2 لفه كمان، 1 2، واروح للفراغ اللي بعده اشغل العمود ب2 لفه. الفراغ اللي بعده عمود بلفه واحده، لفه واحده بس. الفراغ اللي بعده غرزه نصف عمود، 1 2 3. بخرج من ال3 حلقات الموجودين عندي على الابره. لو ناخد بالنا بصوا خلاص يا بنات الشكل الدائري هيبتدي يتحول لمربع زي ما احنا شايفين. خلاص انا مش محتاجه اشتغل على اللون الاصفر اكتر من كده. ارجع 9 غرزه حشو، 1 2 3 4 5 6 7، وبعد شغلي 8 9. تاني برجع اكرر نصف عمود، عمود بلفه، عمود ب2 لفه، 3 سلاسل، عمود ب2 لفه، وارجع اكرر نفس النظام. نصف عمود 1 هاف دبل كروشيه، عمود بلفه واحده 1 دبل كروشيه، عمود ب2 لفه 1 ترابل كروشيه، تلاتة سلسلة، 1 2 3. تاني ارجع اكرر بس بالعكس بقى، كمان عمود ب2 لفة، لازم اللي هو ب2 لفة يكون قصاد اخوه على طول. عمود بلفة واحدة، نصف عمود، وارجع 9 سنجل كروشيه، يعني 9 غرزة حشو. بكمل بنفس الطريقة لغاية ما بوصل لنهاية بقى المربع بتاعنا. هكمل وارجع لكم نكمل السطر الاخير وبعد كده نشوف التشبيك ايه مع بعض. رجعت لكم تاني بكده خلاص بكون وصلت لنهاية السطر. وبعد ما عملت عمود ب2 لفة، باخد 3 سلسلة مسافة اللي هي مكان الزاوية، 1 2 3. طيب المرة دي هنقفل بقى السلسلة رقم كام؟ بعد 4 سلاسل، 1 2 3. وفي رقم 4 بقفل بغرزة منزلقة. طيب السطر اللي جاي والاخير بيكون كله غرز حشو، فوق كل غرزة غرزة حشو واحدة. اما الثلاث سلاسل اللي هما في الزاوية بشتغل فوقيهم 5 غرزة حشو. فوق الاولى بشتغل مرتين، فوق الاخيرة بشتغل مرتين، فوق اللي في المنتصف بشتغل مرة واحدة. طيب بما اننا خلاص فوق الغرزة دي هرتفع سلسلة واحدة بس فوق ارتفاع غرزة الحشو، وفي نفس الفراغ الاول بشغل غرزة حشو واحدة والغرزه اللي بعدها. وناخد بالنا ان بصوا هتبصوا تلاقوا حرف الفي بتاعها مش مظبوط شويه، لان انا بعد ما بشبك بمنزلقه في الاولى السلسله الاخيره دي اللي هي العمود الاول بلاقي دي مش مظبوطه شويه، بس ناخد بالنا منها ان انا بنزل تحت حرف الفي كامل. بشغل غرز حشو فوق كل غرزه حشو تقابلني. خلاص بقى شيء طبيعي خالص، بشتغل تحت حرف الفي غرزه حشو فوق كل غرزه حشو لغايه ما بوصل ل3 سلاسل الزاوية، بشتغل فوقيها 5 غرزة حشو. حشو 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 حشو، السطر كله بتاعنا حشو. الاختلاف الوحيد في المكان بس ان انا بشتغل ايه فوق كل غرزة غرزة زيها زي ما احنا شايفين اهو. وفوق الزاوية بشتغل من تحت السلاسل على طول يا بنات، 1 2 3 4 5. يعني فوق السلاسل اللي في المنتصف ال3 دول بشتغل 5 غرزة حشو، وارجع تاني ابتدي اشتغل فوق كل غرزة من الغرز اللي تقابلني غرزة حشو واحدة لغاية ما بوصل للسلاسل. حشو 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 لغاية ما بوصل للسلاسل بشتغل فوقيها 5 غرزة حشو، وبكمل دوت لغاية ما بوصل الى نهاية المربع واوصل لنفس المكان اللي انا ابتديت منه. رجعت لكم تاني كده خلاص الوحدة بتاعتنا اكتملت، وده نهاية السطر الاخير. اني بقفل بمنزلقة فوق اول غرزة اشتغلتها من غرز الحشو، بلف الخيط وبسحب واسيب 10 او 15 سنتي، وببتدي بعد كده اقص الخيط، وبإبرة التنظيف ببتدي ايه انضف الخيوط كلها. طيب
هنبتدي نشبك وحدتنا. طريقة تشبيك الوحدات بيكون عن طريق غرزة المنزلقة. اتفقنا مع بعض قبل كده ان التشبيك عن طريق غرزة المنزلقة ما بيكونش على وش الشغل، بيكون على خلف الشغل. لو هتشبكي بغرزة الحشو بتكون بارزة من الامام، فاذا لازم اشبك من الامام. اما بالنسبة لغرز المنزلقة بجيب الغرزة الوحدتين على بعض بالشكل ده زي ما احنا شايفين، وبكون انا على ظهر الشغل من هنا ومن هنا، وشين الشغل داخل الشغل نفسه. طيب هبتدي اشبك. طيب طريقة تشبيكي بتكون ازاي؟ الوحدة اللي هي الغرزة الخامسة اللي في المنتصف هنا الزاوية ما بشبكهاش، بسيبها ايه، مش بتتشبك. طيب هبتدي الف الخيط حلقة على الهواء، بجيب بقى ايه لون التشبيك، بيكون من نفس اللون اللي هو الاخير عندي انا، بس عشان اشوف كويس. انا عندي هنا ايه كده، بسم الله الرحمن الرحيم، 1 2 3. التالتة دي مش هشبك فيها، هبتدي من رقم 4. وهنا بردك انا عندي اول واحدة حشو هنا، فين فراغها، 1 2 3، يبقى هبتدي في دي. طيب لما باجي اشبك بقى غرز بغرزة المنزلقة، بدخل في الحلقة الامامية اللي قدامي على طول، بس نعد هنا، دي رقم 4. بدخل في الحلقة الخلفية في المربع اللي في الخلف، يعني الحلقة الامامية من اللي امامي والخلفية من اللي خلف. اقفل عقدة بداية واسحب بقى الخيط من تحتهم هما الاتنين بالشكل ده. الخيط اللي هو زيادة بخليه عندي هنا، لاني هبتدي في النهاية اخفيه بابرة التنظيف. تاني برجع اكرر، لما باجي اشبك برتفع سلسلة واحدة بس، مجرد بس تثبت لي الشغل وتخليني اقدر اشتغل براحتي. بدخل فين يا بنات؟ الحلقة الامامية الفرونت لوب من المربع اللي قدامي، والحلقة الخلفية الباك لوب من المربع اللي في الخلف. الف الخيط واسحب من تحت الحلقتين دول ومن تحت الحلقة كمان اللي عندي على الابرة. تاني بكرر، حلقة امامية اهي وحلقة خلفية، اسحب الخيط من تحتهم ومن تحت الحلقة اللي عندي على الابرة بالشكل ده. تاني برجع اكرر، امامي مع خلفي، واسحب الخيط من تحتهم من تحت الحلقة اللي على الابرة. الحلقة الامامية الفرونت لوب مع الحلقة الخلفية الباك لوب، واسحب الخيط من تحتهم بغرزة منزلقة سليب ستيتش، وبكمل لغاية بقى ما بوصل برصص المربعات بتاعتي كلها جنب بعض. بشبك بالطول كل مرة واحدة، وارجع اشبك بالعرض كل مرة واحدة لغاية ما بخلص ايه تشبيك كل الوحدات اللي معايا. مكان الفراغ اللي هو الغرزة رقم 3 او اللي هي في المنتصف الخامسة دي، باخد فوقيها سلسلة، لان دايما بتكون في منتصف الشغل بالنسبة لكل المربعات اللي بتتشبك في بعضها. بكرر لغاية ما بوصل ايه زي ما احنا شايفين للمكان اللي انا ايه هقفل عنده بالشكل ده. انا بس عايزة اوريكم بس جانب واحد، وعلى اساس ده هتشبكوا بقية الجوانب. مش هزود عليكم اكتر من كده، خلاص بالشكل ده اهو. لسه طبعا المفروض ان احنا كنا بنكمل لغاية ما بنوصل للمكان بتاعنا. بصوا بقى طريقة التشبيك في منتهى الجمال والشياكة والنظافة، مفيش حاجة باينة خالص. غير ايه يا بنات؟ غير الحلقة اللي احنا كنا سايبينها من المربع ده والحلقة اللي احنا سايبينها من المربع ده، وفي المنتصف الشغل بتاعنا باين حتى ان هو من ضمن الشغل اللي احنا شغلينه للوحدات، ومفيش اي حاجة ايه شكلها مش لطيف. من هنا نضيف ومن هنا شغلنا نضيف زي ما احنا شايفين. دي كانت فكرة فيديو النهاردة، وحدة تقريبا 3D، يعني انا بحس ان هي 3D شوية علشان الشغل اللي بارز اللي احنا شايفينه دوت. تقدري تستخدمي فيها مجموعة كبيرة من الالوان، ما عدا بس اللي هو السطرين اللي في الاخر، وكمان مكان التشبيك هيكون بلون واحد، بحيث ان انت تجمعي كل الالوان المتاحة والموجودة عندك بأي نوع طبعا متاحة عندك، وتكوني مفرش او بطانية صغيرة هتكون حلوة جدا وجميلة.
مش عايزه اطول عليكم، دي كانت فكره الفيديو النهارده، واتمنى يا رب ان هي تكون سهله وبسيطه واكون شرحتها معاكم بطريقه مفهومه وواضحه. واتمنى كمان ان الفيديو ينول اعجابكم. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وي. وما تنسوش تفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.